ليزاس بونت اين كويفر. مشتريات ليزا الملونة. دي اين كويفر وهي المشتريات. آتية من الفعل اين كوفن يعني اشترى يشتري. بونت صفة نستخدمها لكي نصف شيئا ما أنه ملون أو مزركش. ليزا جيت أوف دين ماركت. تذهب ليزا إلى السوق. حرف جر أوف نستخدمه مع دير ماركت وهو السوق. إيش جيه أوف دين ماركت. أنا ذاهب إلى السوق. حرف جر أوف هنا بلوس أكوزاتيف. إيش بين أوف دين ماركت. أنا في السوق. وهنا حرف جر أوف بلوس داتيف. زي ليبت دي فيلن فابن فون أوبست und Gemüse. تحب الألوان المتعددة للفواكه والخضار. دي فابن وهي الألوان. داس أوبست وهي الفواكه. داس Gemüse وهي الخضار. دي توماتن زين دغوت. الطماطم لونها أحمر. دي توماتن وهي الطماطم. غوت هو اللون الأحمر. غوت إس ليزاس ليبلينكس فارب يعني اللون الأحمر هو لون ليزا المفضل. دي ليبلينكس فارب وهو اللون المفضل. عندما تريد أن تعبر لونك المفضل هو تقول ماينو ليبلينكس فارب إست وتكمل. زي كافت فنف غوت توماتن. تشتري خمس حبات من الطماطم الحمراء. كوفن فعل معناه اشترى يشتري. دان زيت زي دي كاروتن. ثم رأت الجزر. دي كاروتن وهو الجزر. كاروتن زيند أورانج. الجزر لونه برتقالي. أورانج هو اللون البرتقالي. أورانج است فارب ديس هيربستس. البرتقالي لون الخريف. der Herbst وهو الخريف. sie kauft drei orange Karotten. تشتري ثلاث حبات من الجزر البرتقالي. neben den Karotten بجانب الجزر. die Karotten تصبح den Karotten في الداتيف. حرف جر neben هنا عندنا plus داتيف. liegen die Gurken يعني يوجد الخيار. دي غوركن وهو الخيار. ليغن هذا الفعل من بين استخداماته تستخدمه لكي تعبر أن شيئا ما موضوع بشكل أفقي يعني في حالة استلقاء مستلقي. غوركن زند غرين يعني الخيار لونه أخضر. غرين هو اللون الأخضر. غرين است دي فارب ديس فالدس. الأخضر لون الغابة. der Wald وهي الغابة. sie nimmt zwei grüne Gurken. تأخذ خيارتين أخضرتين. es gibt auch die Auberginen. يوجد أيضا أو هناك أيضا الباذنجان. die Auberginen وهو الباذنجان. Auberginen sind lila. الباذنجان لونه بنفسجي. ليلا هو اللون البنفسجي. زي كوفت اينو ليلا اوبرجينه. تشتري حبة واحدة من الباذنجان البنفسجي. ليزا جيت سوم اوبست شتاند يعني ليزا تذهب إلى كشك الفواكه. ده اوبست شتاند وهو كشك الفواكه. دوت فيندت زي دي بانانن. هناك تجد الموز. دي بانانن وهو الموز. الفعل فيندن يعني وجد يجد. فعل بلوس أكوزاتيف. دوت يعني هناك. بانانن زند جيلب يعني الموز لونه أصفر. جيلب هو اللون الأصفر. جيلب است في دي زونة يعني اللون أصفر كالشمس. دي زونة وهي الشمس. ليزا كوفت فير جلب بانانن. تشتري ليزا أربع حبات من الموز الأصفر. أوخ دي إبفل ليغن دورت. أيضا التفاح موجود هناك. دي إبفل وهو التفاح. إس جيبت غوت أند غرين إبفل. يوجد التفاح الأحمر والأخضر.
Lisa kauft zwei rote und zwei grüne Äpfel. تشتري ليزا تفاحتين حمراء وتفاحتين خضراء اللون. Dann sieht Lisa die Blaubeeren. ثم رأت ليزا التوت. Die Blaubeeren هو نوع من أنواع التوت. Die Beeren هو التوت وبلاو هو اللون الأزرق. Blaubeeren sind dunkelblau. يعني التوت لونه أزرق غامق. عندما تريد أن تعبر أن لونا ما غامق تضيف له في الأول دونكل يعني غامق. دونكل غوت، دونكل بلاو، دونكل جلب، دونكل غرين إلى آخره. زي نمت أينو كلاينو شالة دونكل بلاو بلاو بيغن. تأخذ طاسة أو وعاء صغير من التوت الأزرق الغامق. تصوم شلوس نمت ليزا بفرزيش. في الأخير تأخذ أنا الخوخ دي بفرزيش وهو الخوخ. Es gibt rote und gelbe Pfirsich. يعني يوجد الخوخ الأصفر والأحمر. Lisa wählt eine Schale rote Pfirsich. تختار أنا طاسة من الخوخ الأحمر. الفعل wählen يعني اختار يختار. Die Schale وهو الوعاء أو الطاسة. Lisa trägt ein rosa Kleid. يعني ليزا ترتدي، الفعل هنا هو تراغن يعني ارتدى يرتدي، فستان لونه وردي. داس كلايد وهو الفستان، روزا هو اللون الوردي. ايغو شو زيند فايس، حذاؤها لونه ابيض. فايس هو اللون الابيض. دي شو وهو الحذاء. ليزا هات هيل براونو اوغن. ليزا عندها عيون بنية فاتحة. دي أوغن هي العيون. هيل براون هو اللون البني الفاتح. عندما تريد أن تصف لونا ما بأنه فاتح تضيف له في الأول هيل. هيل روت، هيل غرين، هيل بلاو، هيل براون إلى آخره. إيرو تاشة إست شفارتس، يعني حقيبتها لونها أسود. شفارتس هو اللون الأسود. und passt gut zu ihren Schuhen، وتناسب حذاءها بشكل جيد. passend zu plus dativ يعني ناسب شيئا ما أو لائم شيئا ما. sie hat bunte Farben in ihrem grauen Korb، عندها ألوان مزركشة أو ملونة في سلتها الرمادية. bunt يعني مزركشة أو ملونة، عندما تصف شيئا ما أنه فيه ألوان متعددة ملون. غراو هو اللون الرمادي. داكوب وهي السلة. غوت، غرين، جلب، أورانج، ليلا، أند بلاو. اللون الأحمر، اللون الأخضر، اللون الأصفر، اللون البرتقالي، اللون البنفسجي واللون الأزرق.